وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. حميم. تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم. سبحان الله سبحان الله سبحان الله. يا شيخ أحسنت أحسنت يا شيخ أحسنت. الله أكبر. اللهم تقبل الله منا. غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو إليه المصير. غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو إليه المصير.